السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدي قناة سليمان بريقة. مرحبا بكم في أول فيديو في السنة الجديدة بعنوان ذكريات الزمان الجميل. مهما نعمل جاهدين على محاولة النسيان، إلا أن الذكريات تبقى محفورة بأعماقنا، وقد نستذكر أشخاصا في الماضي لم نعرف قيمتهم إلا عندما ابتعدنا عنهم. ونتمنى لو أن الزمان يعود ونجتمع معهم مرة أخرى. في هذا الفيديو إن شاء الله سأقدم لكم عبارات وصور جميلة عن ذكريات في الماضي. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا صلوا على محمد صلى الله عليه وسلم. في الماضي كنا كاملين كناكلو مجموعين ونجتمع. حاليا كل واحد كياكل بوحدو وكل واحد في مكان منعزل عن الآخر. هاد اللعبة هادي كنا كنسميوها الفرفارة، تلعب بها ومنين كتجوع كتاكلها. ايضا اللعبة ديال الفتيات، افتحي يا وردة اغلقي يا وردة. ايضا ذكريات الزمان الجميل تهيا لاي واحد ملي كان صغير قال الام ديالو طيبي لي خبيزه صغيره او قريصه صغيره. القيوق، هذا الاسم اللي كنا كنقولوا له فتازا على هذه اللعبه، كيلعبوها الاناث وايضا الذكور. اما اسم هذه اللعبه النبره، كتنقز فوق الشخص الاخر. كنا كنصبروا حتى ل 11 عاد باش تبدا الاولى او التلفازه المغربيه. السونترال القديم كان فيه البركه افضل من السونترال الجديد. كاملين قرينا في هذا الكتاب ديال الكتابه كريمون، كتاب ديال التحضيري. ايضا هاد اللوحه ديال الطباشير كاملين كتبنا فيها من زمان الجميل. لعبات تيليجو او لعبه الكترونيه قديمه. اي واحد في الصغر ديالو كان عنده موهبه. انا كان الموهبه ديالي الرسم، وكنت موهوب. اكبر دليل انا رسمت الحصان اسفل الصوره. نتخلى على اي شيء الا لا الحلم ديالي والموهبه ديالي في الرسم. التصويره ديال العيد زمان كان الوالدين ديالنا كيعطيونا درهمين وكنحمدوا الله وحنا فرحانين. ايضا عندنا على ديال الميكا او ديال الصماطي كاملين لبسناها. عيشنا كنا كنجمعوا الياجور وندقوها نديرو وحده فوق وحده ونضربوه يطيح بالتنيسه ونهربوا ونقولوا عيشنا. ايضا البلتانه او النتيجه الصفراء القديمه، الصفراء تقول مخويه عليها المرقه ديال اللوبيا. ايضا كتقول لصاحبك ارى يدك وتضربو وتقول له ضربك الضو. ايضا من الزمان الجميل وكان اي واحد دوشات له الام ديالو. انا الام ديالي كانت كتبقى تفرك فيا بحال الكاغيط الهرش. الله يسمح لنا من الوالدين والله يرزقهم الجنه يا رب. في الماضي كنا الاستاذ كنقولوا له كلام زوين وكنعطيوه ورود. حاليا المدابزه والشجار مع الاساتذه. ايضا كان الامهات ديالنا كيديروا التام. حاليا مجموعه من الفتيات كيلبسوا حوايج مزيرين ومقطين. الله يهديهم ويهدي الجميع. حياتنا في الماضي في كل منزل كان عندنا آلة الغسيل بعنوان الفراكه. ايضا هاد الدفتر كاملين قرينا فيه ديال الفهد والاسد وتعلمنا فيه جدول الضرب. طفولتي كامله وانا كنحسب في الدفتر ديال 200 ورقه باش نشوف واش بصافي 200 ورقه ولا لا. اللي دار بحالي يكتب لي في كومونتير اسفل الفيديو. في الماضي كنا كنخرجوا برا نلعبوا كره وتجي الام ديالنا تدخلنا. حاليا امهات كيعطيو الابناء ديالهم الهاتف وكيجريو عليهم برا. ايضا كانت البساطه، كنا كنجمعوا في بيت واحد نضحكوا ننشطوا نكتبوا والحمد لله يا رب. من بين الاناشيد الماضيه جرده مالحه فين كنتي سارحه في جنان الصالحه، اش كليتي واش شربتي غير تفاح والنفاح والحكمه بيديك يا قضيه بوت بمفتاح. تحيه لاي واحد لحنا معايا وقراها. ايضا حياتنا في الماضي كانت هاد القومه او الممحات الجزء الازرق كيمسح السيلو، لكن الواقع انه كيتقب الورقه. تيك شبيله توليله العاب الفتيات في الماضي. جميع الذكور في اثناء الختانه ديالنا كان قالنا شوف الفريخ. حتى الان ما باننا الفريخ لا والو. ايضا هاد اللعبه لعبناها في المنزل وفي المدرسه. اللي كيكمل المربع يدير نجمه هو الفائز. ريالطو اجمل بيمو كليناه ديال الشوكولاط كان كيدير 10 دورو. اللي كان كيعجبو هاد بيمو يكتبها لي في كومونتير. البي او النيبلي او البيني كما يقال في تازا
اللي دخل البينيق في البوش هو الفائز. ايضا من الزمان الجميل هاد الشيكولا كنا كنشريوها ب2 ريال ديال السمك. كأي واحد كان كيلصق بهاد اللصاق، وتهيأ اي واحد بحالي كان كيدير الماء والسكر باش يصايب هاد اللصاق هذا اللي كان كيدير بدرهم. جميعنا كان عندنا أصدقاء في الطفولة ديالنا، منهم من رحل، منهم من غاب، منهم من تزوج، منهم من لم يظهر. تحية لجميع الأصدقاء ديالي في تازة، تحية للسي محدوش، تحية لمحسن أحضيض، تحية لأنور خرباش، وتحية لحمزة بوتارس. هاد الأصدقاء ديالي اللي ولاو من الماضي. خوتي، واش حاليا مازال عندكم الأصدقاء ديال الطفولة ولا لا؟ كل واحد يكتب لي في كومنتير أصدقاء الطفولة واش مازال حاليا ولا أصبحوا من الماضي. كنا كاملين كنجيو كنجريو من المدرسة للدار باش نتفرجوا على هاد الرسم هذا ديال بيل وسيباستيان. أيضا كانوا الأمهات ديالنا كيسدوا علينا في الدار، كنديروا النعلة في اليدين ديالنا، نخرجوا غير بالتخبيئية. اون فوا كنخرجوا برا كنشدوها بجرية هشام الكروج وما يلحقناش. المحفظة الأسطورية تقرا بها من التحضيري حتى السادسة، وتخليها لخوك الصغير مضادة للقرطاس والصواريخ. جميع الأمهات ديالنا كانوا كيخبيو الفلوس في هذا المكان، بنك المغرب قديما. هاد النبتة كنصوتو عليها كطير في السما كنقولوا له الشيطان. اي واحد او كنظن جميع الاشخاص عاشوا هاد اللحظه، انا واحد منهم. كنا كننسوا مجموعين وبزاف بينا في بيت واحد. ما اجمل البساطه في الماضي، كترضى الناس اللي كسكسو وتقول لهم مرحبا بكم تفضلوا. حاليا تقول لهم مرحبا بكم تفضلوا، لكن كتصور صوره وتحطها في الفيسبوك في ذكريات الزمان الماضي. قيصان ديال السردين كنا كنلعبوا بهم ونصيبوا بهم كاميونات وسيارات. في الماضي ايضا كنا كناكلوا على طبله وحده. حاليا كل واحد شاد هاتف في مكان في المنزل وكياكل بوحدو. كأي واحد في الصغر او في الصغر لعب كرة القدم في الشارع، كنا كنلقى واحد الشخص كيقطع لنا كرة، ومستحيل نساو الجملة ديال ما كتعرفوها اللي مريض اللي ناعس. واليور كان طيب كيجيبها لذيذ وكيحضر ربي البركة. ايضا من الزمان الجميل باش كنبغاو نفرقوا كنديروا رجل فوق رجل، اللي كتجي الرجل ديالو الفوق هو الفائز. كنا كنقولوا قهوة حليب او ليبرا وخيط. ايضا كنا كنلعبوا كرة القدم في الشارع، ومن القوانين ديال كرة القدم في الشارع لا يوجد حكم، تنتهي المباراة بعد التعب او اذان المغرب. النتيجة 20-30. ضربة جزاء تحتسب اذا حلف اللاعب. اسمن واحد يكون هو الحارس، اذا غضب صاحب الكرة ياخذ الكرة وكيمشي. الخطأ يحتسب اذا الكل وافق. يوجد حارس اسمه حارس هجوم حسب الاتفاق. ممكن اللاعب يأتي على غفلة ويقول يا نلعب يا نحرم اللعبة لكم. الحيط لاعب خطير يلعب معك في أي وقت، مسموح باللاعب زائد في أحد الفريقين. في حال عدم تكافؤ الفريقين يسمح بتغيير الحارس في ضربة جزاء. إذا الكرة مرت من فوق العارضة تتوقف اللعبة مدة دقيقتين للتشاور ليحتسب الهدف أو لا. صاحب الكرة يلعب مع الفريق الأقوى. تحية لكل واحد عاش هاد الأيام، اللي عاش هاد الأيام يكتب لي في كومنتير أسفل الفيديو. هاد الثلاثي هادو ضحكوا فينا بزاف. إلا ما كانش الذاكرة تخني، الأسماء ديالهم جوي وماركي وديدي كانوا ديما مخرجينها من داك اوجي الله يسمح لهم منه. ايضا كابتن المجيد الرسم الغني عن كل تعريف ديال كرة القدم. ايضا من ذكريات الزمان الجميل طرومبية في وجدة، تريمبويا في تازة، او الزربوط في وجدة، او عند عدة اسماء كاملين لعبنا بهاد اللعبة هادي. حياتنا في الماضي باباي او شريطة لعبة بدرجة كبيرة ديال الاناث، وايضا حتى الذكور كانوا كيلعبوها. الماضي يجسد ذكريات ومواقف التي مررنا بها والانجازات التي انجزناها، وقد يكون هذا الماضي سعيدا وقد يحمل في طياته الحزن والالم. هكذا عشنا حياتنا بين الماضي واليوم، هكذا كانت طفولتنا في الماضي. أصدقائي صديقاتي، وصلنا لنهاية الفيديو. إذا أعجبكم هذا الفيديو لا تبخلوا علي بوضع إعجاب وترك تعليق محفز. إذا كنت ترى قناتي لأول مرة لا تبخل علي بوضع الاشتراك وتفعيل الجرس. أيضا لا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم لكي يعطينا حافز إلى الأمام. متبقي الجزء الثاني قريبا إن شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.